جوال اقتصادي ببطارية كبيرة ويدعم خدمات الدفع. جهاز صغير ورهيب لقياس المساحات بذكاء. سماعة بلوتوث أنيقة ورهيبة من هواوي. ولابتوب الميت بوك 14 اس الأنيق والعملي وتفاصيل كثيرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف. قبل ما أبدأ يا جماعة، أول شيء تأكدوا أنه كل منتج أطلع المزايا وأطلع الأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل فيه، فقيموا كل منتج حسب هذه الأمور، وشوفوا كل منتج إلى النهاية عشان تعرفوا هالمزايا والأشياء اللي تمنيتها تكون أفضل. وأكيد عشان تعرفوا كل جديد التقنية أول بأول خليكم مشتركين. إذا حبيتوا فعلوا أيضا التنبيهات، وبسم الله روح لأول جهاز. فيفو واي 72. الجهاز مصنوع من البلاستيك، الواجهة الخلفية مطفية وتعطي ألوان متعددة، يعني بين الأزرق والزهري كذا. الكاميرات جاية بتصميم طولي، ومن الأمام شاشة كاملة مع نتوء للكاميرا الأمامية. الجوال سماكته 8.5 ملم ويعتبر جيد، لكن وزنه 193 جرام ويمكن يكون شوي ثقيل عن العادة. ترى الجوالات في العادة 160 حاجة زي كذا، ما في ذاك الوزن، ولكن من مبدأ المقارنة. الجوال يجي بشاشة IPS LCD بحجم 6.58 إنش ودقة 2408 في 1080 وكثافة 401 بكسل للإنش. الشاشة تعطي ألوان جميلة وتباين جيد وتأدي الغرض في أكثر الاستخدامات. المعالج هنا هو الميديا تك دايمنسيتي 700، يدعم ال 5G على السعر الرايق حقه، وبمعمارية ال7 نانومتر 8 الأنوية. والمعالج الرسومي هو المالي جي 57. وقدامكم تجربة للجيك بنش 5. الجوال يجي بنظام تشغيل الأندرويد 11 وواجهة الفن تاتش 11.1 من فيفو، تعطي سلاسة عالية وسهولة في الاستخدام وتدعم خدمات جوجل بالكامل. الجهاز يجي بكاميرا أمامية 16 ميجا بكسل وثلاث كاميرات خلفية، 64 أساسية، 8 ميجا بكسل عريضة جدا، 2 ميجا بكسل ماكرو اللي هي التقريب. بعد التجربة الكاميرات تعطي جودة وتفاصيل جيدة. الألوان بين العدسات تفرق شوي ولكن تأدي الغرض، وفي تصوير الفيديو تدعم 1080 وال60 إطار، وبشكل عام التصوير يؤدي الغرض. الجهاز يدعم شريحتين اتصال أو شريحة وكرت ذاكرة خارجي. أما المساحة التخزينية فهي 128 جيجا بايت والذاكرة العشوائية 8 جيجا بايت. بطارية الجهاز 5000 ملي أمبير وتدعم الشحن السريع 18 واط، والبطارية تعطي حدود اليوم كامل من الاستخدام. وبالتأكيد إذا أنتم تكرفوا الأجهزة أكثر يمكن تقل، بس في كمان أشياء رايقة فيه زي دعمه للبلوتوث 5.1 وتقنية ال NFC، لأنه هالشيء بيمكن من خدمات الدفع بالذات لو نتكلم على STC Pay. محتويات الصندوق غلاف، شاحن وسلك الشحن، سماعات أذن، والسعر 1099 ريال. وأكيد أمامكم العملات الأخرى على الشاشة. بس كيف ألخص الجهاز؟ تصميم جميل وأنيق ويعتبر نحيف نوعا ما. الكاميرات أدائها مقارنة بالسعر تعتبر جيدة، وأكيد 5G مع بطارية كبيرة شيء ممتاز. بس أكيد تمنيت لو كان يدعم شريحتين مع كرت الذاكرة الخارجي، وأكيد الوزن شوي ثقيل. وبالتأكيد عندكم الخيار، فقولوا لي في التعليقات هل هذا جوال رايق بالنسبة لكم أو لا. الحين ننتقل على الهوتو سمارت ليزر ميجر. جهاز صغير في الحجم يستخدم لقياس الأبعاد المختلفة. هو دقيق جدا في القياسات بحيث أنه يعطي نتائج تقريبية بفارق 2 ملم، يزيد أو ينقص، وتقدروا تقيسوا أطوال تبعد عنكم حوالي 30 متر. يدعم مختلف معايير القياس زي مثلا متر وإنش وقدم إلى آخره. وعلى فكرة الجهاز يجي فيه شاشة أوليد صغيرة مصممة بشكل شبه مخفي ومخصص لعرض الأرقام فقط، وعشان كذا توفر طاقة بشكل كبير. الجهاز يدعم تطبيق المي هوم، والاقتران فيه سهل ومباشرة من خلال البلوتوث. الربط بالتطبيق بيساعدكم في انكم تاخذوا صورة للمكان وتسجلون ملاحظات الأطوال وأيضا الأبعاد حقة الغرفة اللي قاعدين تقيسوها أو أي شكل قاعدين تقيسوه. وكل الأمور هذه أكيد تقدروا تحفظوها للاستخدام المستقبلي أو حتى تنزلوها عندكم وتشاركوها مع غيركم. ولازم أوضح أنه طريقة الاستخدام هي لازم تحط الجهاز هو بيطلع ليزر، الليزر بيروح للنقطة النهائية، فما يمديكم تقيسوا مساحة كاملة مفتوحة الزوايا. كيف قصدي؟ يعني تبي تعرف طول الشارع، إذا ما في شيء يبين للجهاز نهاية الشارع ويصد الليزر يوقفه ما حيبان الطول حق الشارع. فعشان كذا يمكن هذه تعتبر أحد المساوئ في نفس الجهاز. وفعليا ترى ما في إلا الواقع المعزز اللي يعطي تجارب كويسة في أخذ مساحات بدون نهايات.
بس برضو لازم ألخص إنه الجهاز يجي من شركات كثير مختلفة وهو وايت ليبل وبرضو سعره كويس. الجهاز سهل في الاستخدام، هو صغير الحجم ويجي بشاشة صغيرة وزر واحد فقط، يعني ما في فلسفة. اضغطوا الزر اللي على الجهاز عشان ياخذ المسافة ما بينه وبين آخر نقطة يقدر يوصل لها الليزر، وبهالطريقة تقدروا تعرفوا كم هذه الطول بالكامل، فما حيفيد بالمساحات المفتوحة. وعشان تقفلوا الجهاز خليكم ضاغطين ضغطة مطولة على نفس الجهاز. ينشحن من خلال منفذ التايب سي وهذا أمر كويس، وعمر البطارية جدا طويل وممتاز، والسعر حوالي 200 ريال ويتفاوت، بعضهم يبيعوا أرخص بعضهم يبيعوا أغلى، ولكن هذا نقدر نقول المعدل حق السعر. الحين ملخص الجهاز: تصميمه ذكي وعملي دقيق جدا كونه يعتمد على الليزر، التطبيق يعطي مزايا إضافية مفيدة، بس تمنيت انه ايضا يقدر يقيس لكم المسافات بالترميز، يعني نقدر يعطيكم انت تحدد بالليزر اول نقطة واخر نقطة ويعطيكم هالمساحة، ولكن للاسف هذا امر مو ممكن لا معه ولا مع كثير من الاجهزة غيره. والحين هواوي ساوند جوي، سماعات او سبيكرز جديدة بلوتوث محمولة من نفس هواوي. التصميم حقها مسوينه رياضي ويجي مع خيط ستراب على اساس انه تسهل عليكم حملها. وزنه 680 جرام، يعني أكثر من نص كيلو، بس مع هالوزن سماعة قوية. بعطيكم التفاصيل. بتلاحظوا أنه أعلى سماعة في شريط إضاءة يتلون مع المحتوى، وبرضه تقدروا تعرفوا مستوى الصوت والبطارية من خلال هذا الشريط. في الجانب بتحصلوا شريط جانبي عليه أغلب الأزرار اللي تحتاجوها، مثلا عندكم تشغيل، مايكروفون المساعد الشخصي، زر الاقتران وغيرها. وبرضه السماعة تنشحن من خلال منفذ التايب سي، تقدروا تشبكوها مع أي جوال من خلال تطبيق هواوي الاي اي لايف. ضبطت معنا السماعة على طول في جوال الاندرويد، لكن ما ظهرت لنا السماعة في تطبيق نفس الجهاز على الايفون، فاكيد بالتحديثات بتزبط هالامور. على الرغم من انها اتصلت بالايفون طبيعي كسماعة بلوتوث واشتغلت يعني، بس كنا نبغى التطبيق عشان المزايا. السماعة صممت بالتعاون مع مهندسين دوفيلي هم اللي عندهم السماعات الضخمة الغالية واللي سويت لها مراجعة وفيديو مرة مجنون. هذا اللي تشوفوها. عندنا هنا سبيكرز بقدرة 79 ديسيبل باتجاهين، الجهير ممتاز جدا وبتحسون في اهتزاز بشكل واضح إذا كنتوا قريبين منها. وبرضه تقنيات من دوفيلي زي دوفيلي سام لمحاذاة الإشارة وضغط الإخراج الصوتي موجودة. في ميزة أيضا حلوة وهي الاقتران التلقائي في حال كان عندكم سماعة ثانية من نفس النوع، يعني تصير واحدة يمين واحدة يسار وخذ لكم الله يعين يا رب، بس هزوهم مع بعض وراح يشبكون تلقائيا مع بعض. هذا شيء مرة كويس تقني يسهل أمر ربط سماعتين من جوي من هواوي مع بعض. وزي سماعات هواوي الأخرى تقدروا تنفذوا الاقتران مع الجوال من خلال ال NFC بلمسة، اللي هي زي مكان محطوط فيه شعار NFC، لمسة بجوال فيه NFC حتى تمام الاقتران بإذن الله. وبما أنه هذه السماعة تعتبر من منظومة هواوي، فأكيد بقية أجهزة هواوي كلوحي لابتوب وديسكتوب تقدروا تقترنوها مع هذه السماعة بشكل سريع وتلقائي بالاكتشاف التلقائي. هذه خاصية موجودة في الأجهزة. البطارية 8800 ملي أمبير، هذا لو حطوها على الجوال كان أموره كويسة. الأمر هذا بيعطيكم مدة طويلة في الاستخدام تصل ل 26 ساعة، قد تقل في حال تفعيل بعض المزايا. السماعة هذه تجي بسعر 649 ريال، وأكيد أمامكم العملات الأخرى، فقولوا لي هي تستاهل السعر ذا بنظركم أو لا؟ أجل الملخص: تصميمها رايق، اقترانها سريع، الصوت جيد والجهير ممتاز، ايضا بطارية تعتبر مرة كبيرة فتعطيكم شغل لفترة طويلة. والاشياء اللي تمنيتها تكون افضل: وزن، لو الوزن اخف كانت حتكون اروق في الحمل. وكمان حاليا يوم سويت الفيديو ما اعطتني التجربة الكاملة مع التطبيق مع الايفون، فاتمنى مع التحديثات تضبط الامور. اروح الحين لهواوي ميت بوك 14S، اللابتوب الجديد من هواوي، وخليني اعطيكم ملخص رايق لهالجهاز مع المزايا والمساوئ. فالنسخة الأكبر من الميت بوك 13S اللي استعرضت لكم إياها بحلقة ماضية، هنا موجود نفس النسخة الأكبر، وبحط لكم رابط في وصف الحلقة. الجهاز أبعاده تقريبا زي ورقة الA4، الورقة العادية اللي موجودة في المنطقة العربية بالستاندرد الحجم المعتاد. سماكة اللابتوب 16.7 ملي، ووزنه 1.5 كيلو تقريبا. شاشته بمقاس 14.2 إنش من ال LCD، مطورة بشكل 90% من الواجهة، كلها شاشة. هي بدقة 2.5K وتدعم تردد 90 هرتز وتدعم اللمس. تقدم أداء جيد جدا وتدعم تقنيات لحماية العين مثل تخفيف الأشعة الزرقاء الضارة بالعين. الجهاز يدعم معالج انتل من جيل 11 الجديد، واللي معنا اليوم هو ال i7 11370 إنش.
هذا يجي ب4 أنوية ويعطي 8 خطوط وتردد 3.3 جيجا هرتز، وباستخدام تقنية التيربو بوست يوصل ل 4.8 جيجا هرتز. الذاكرة العشوائية 16 جيجا، والمساحة التخزينية SSD بسعة ال 512 جيجا. النظام التشغيلي هو الويندوز 10 النسخة المنزلية، وطبعا أكيد حتكون قابلة للترقية لويندوز 11. زي معظم أجهزة هواوي يدعم الجهاز تقنية هواوي شير اللي تمكنكم من مشاركة شاشة جوالكم في نفس اللابتوب، وتسهل عليكم نقل الملفات من وإلى اللابتوب وبسهولة. سويت فيديو تفصيلي بحط لكم رابطها في الوصف، روحوا شوفوه. وحذكركم في الموضوع نهاية الفيديو، بس خليني على هالنسخة وأقول إنه سماعات الجهاز ممتازة وتدعم تقنية الهواوي ساوند. فيها 4 سماعات أدائهم جيد جدا، والجهير أداؤه متوسط. البطارية تعطي أداء يصل ل 13 ساعة، وتدعم الشحن السريع بقدرة 90 واط، وتشحن من 0 ل 45% في نص ساعة بس مع استخدام الشاحن اللي جاء معه. طيب وش الملخص؟ المواد التصنيعية بصراحة رهيبة، والأداء عملي بشكل عام ومناسب للأعمال، للطلاب، والسعر يعني متوسط أقدر أقوله. ومن ناحية السعر 6499 ريال. الأداء حق الكاميرا والسماعة كان بالإمكان يكون أفضل، وتمنيتهم يكون أفضل على هذا السعر. وكذا كان عندي 4 أجهزة، فقولوا لي رأيكم في هذه الأجهزة في نفس التعليقات، وأكيد أستمر على موضوع دمج الأجهزة وأوفر لكم وقتكم. وقولوا لي أكمل على مسألة مزايا وأشياء تمنيتها تكون أفضل أو لا. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله يا جماعة.